حاجة واحدة، إن ربي بإيده صنع الكون، خلقنا كل على شكله وعايزنا نتطبع بيه. لو عرفت شوية قلبه عمري كله يعطيه. خلقنا كل على شكله وعايزنا نتطبع بيه. لو عرفت شوية قلبه عمري كله يعطيه. تعالوا يا ولاد، بصوا وقفوا هنا صف واحد واحد يوقف قدام. سمحتي اقفي في الطابور، مستعجلة يعني. تعال اقف. يلا شاطر، خش يا حبيبي. وانت كمان شاطر، يلا خلي بالك خلي بالك. خد يا بابا خد. ايه يا نوشة؟ ايه يا عم شرشوبي؟ بالراحة يا نوشة بالراحة. الله مستعجلة يعني، عايزة ادخل. مستعجلة توترنا معاها. يا خباجة. ايه ده؟ هو مفيش حد في السوبر ماركت؟ عم شرشابي، ايوه هو ليه مفيش حد هنا في الكانتين؟ هم لسه ما جوش. خلاص انا جاي انا. ما جوش ايه؟ الوقت متأخر قوي، ما بيجوش في الميعاد ليه ما دول؟ خلاص يا نوشة. طب بسرعة طيب. الله انت بتوترينا ليه؟ اتحرك بسرعة كده يا عم شرشابي. اها عايزة استبري طيب لما نشوف. لبن بالشوكولاتة. يعني هموت واعرف انت متصربة على ايه. طب وليه انت بطيء كده يا عم شرشابي؟ يعني بطيء؟ ماشي الله يسامحك. قولي لي عايزه ايه؟ بسرعة. طب بسرعة، عايزة علبة لبن بالشوكولاتة. علبة لبن بالشوكولاتة؟ كل ده علشان علبة لبن بالشوكولاتة؟ عايزة اشرب اللبن بتاعي. حاضر. هي دي؟ لا ده عصير تفاح. ايوه عليها تفاحة. ايوه هي دي؟ ايوه هي دي. ايوه يلا. شكرا. مع الف سلامة. شكرا. ايه اشربي اشربي. ما بتتفتحش. لا يا باي، كل ده بالراحة يا دي. ايه يا نوشة ليه كده يا ماما؟ ليه متصربة عليه؟ يا شفتي اتدلقت. ليه تعملي كده؟ عايزة اشرب اللبن بسرعة. يا توترينا معاكي ليه؟ تشرب شوية؟ لا شكرا. بالهنا والشفا، انا عندي شغل. عديني. شكرا يا عم شرشابي. لاقيه بس وترتينا معاكي يا شيخة. مالها دي؟ ماله ده، في ايه؟ ايه ده؟ الله، تعالي هنا يا فراشة. تعالي امسكك. مش هعملك حاجة. همسكك. مش هعملك حاجة. ماله ده عمال بس كده ليه؟ مش فاهمة أنا. انت تاني؟ همسكك المرة دي. همسكك، ما تخافيش. يلا من الناحية التانية. همسكك ما تخافيش.
طارت. أنا لسه مستنية، بس أنا بقالي كتير. أنا عارفة إن أنت مش ناسيني وهتحققلي حلمي. إمتى بقى يا رب يجي اليوم اللي هقدر أطير؟ أنا عارف إنك لسه بتشتغل عليا، أنا عارف إنك لسه مخلصت الشغل فيا، أنا عارف بس قلبي ساعات ما بيقدر يخبي. نفسي يجي اليوم وأطير بكل حرية. أنا شايف اسمي منقوش على كفك، أنا قلبي حاسس قوي بحضن قلبك. علمني دايما أصلي وأخلي ردي ردك، والناس تبتدي تشوف فيا صورتك. علمني أستمتع بتشكيلك ليا، واصبر علشان اشوف صورتي النهائية، علشان من قلبي واثق هتعمل مني حاجة احلى من اللي في خيالي هتشوف عينيا. الفراشة علشان تتكون عندها 4 مراحل. أول مرحلة البيضة، المرحلة الثانية اليرقة أو الدودة، المرحلة الثالثة الشرنقة، والمرحلة الرابعة الفراشة. أول مرحلة اللي هي مرحلة البيضة، بتحط الفراشة الأم البيض على أوراق النباتات وبتثبتهم جنب بعض بصمغ طبيعي عندها. جوه البيضة بقى بيكون في دودة صغيرة، دي بتفقس بعد 5 أيام. بعدها بتيجي مرحلة اليرقة، بعد ما بتفقس البيضة ويطلع منها الدودة بتبتدي تاكل ورق الشجر والنباتات بسرعة كبيرة جدا، وبتتحول لدودة طويلة وبتغير جلدها بسرعة مع أكلها الكتير وبتكبر بسرعة. نيجي بقى لمرحلة الشرنقة. بعد لما بيكتمل نمو الدودة بتلف نفسها بسائل أخضر أو بني، ده على حسب البيئة اللي حواليها، ده علشان الحيوانات ما تشوفهاش وما ياخدوش بالهم منها فتحمي نفسها. نوصل بقى لآخر مرحلة اللي هي مرحلة الفراشة. تفتح الفراشة الشرنقة وتفضل تزق فيها لغاية لما تخرج بجناحاتها وشكلها الجميل، وتفضل في حالة هدوء لمدة ساعات قليلة لغاية لما بيجي الدم في الجناحين فتقدر تطير وتبتدي تدور على الأكل بتاعها. الفراشة عندها 4 جناحات وبتعيش على حسب نوعها، ممكن من أسبوع لسنة. معظم الفراشات بتتغذى على رحيق الأزهار، وسرعة الفراشة بتكون على حسب نوعها، بس دايما الفراشة السامة بتكون بطيئة عن بقية الفراشات. ايه ده؟ كل دي ايدين؟ هو انتي مستنية ايه؟ مستنية أفرد جناحاتي وأطير. وتطيري؟ هو انتي؟ أيوة أنا فراشة، هبقى فراشة زي اللي انتي كنتي بتجري وراها. امتى هتبقي فراشة؟ لما يخلص شغله فيا. مش فاهمة، هو مين اللي يخلص شغل فيكي؟ ربنا هو اللي عملني، هو خلقني دودة، وبعد شوية هيطلع لي جناحات وهتحول وهبقى فراشة. في حاجات حلوة كتير قوي، لازم نستنى شوية لغاية ما ناخدها.
هو عايز يعلمنا الصبر، مش كل حاجة بسرعة ناخدها ونكون مستعجلين كده عليها. مش انتي مثلا نفسك تلبسي جزمة بكعب زي مامتك؟ نفسي قوي. لو لبستيها دلوقتي وهي مش مقاسك ممكن تقعي. ايه وقعت كتير. أو مثلا مش في أولاد نفسها تسوق العربية، بس لو الولد صغير ساق دلوقتي ممكن يعمل حادثة. ياه فعلا عندك حق. في حاجات كتيرة قوي حلوة لسه مستنيينها، بس لازم نتعلم الصبر. وفي الوقت ده ربنا بيكبرنا وبيعلمنا حاجات كتيرة. بس يعني ايه نتعلم الصبر؟ يعني انا ببقى عايزه كل حاجه بسرعه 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 بسرعه. يعني ازاي يعني ابقى مبسوطه مثلا وانا واقفه في طابور طويل؟ حاجه ممله جدا يعني. أنا كمان، أنا نفسي أطير وأفرد جناحاتي. أنا بحلم باليوم اللي هروح فيه من حتة لحتة وأوصل ألمس السحاب اللي فوق وأتفرج على البحر وأنا بطير. نفسي قوي قوي أبقى فراشة، بس أنا عارف إنه لما الوقت المناسب يجي هقدر أطير، وده هيكون أكتر وقت ممكن أنبسط فيه. هتنبسط فيه ازاي؟ يعني هو انت بتطلب منه يديلك قوة؟ ازاي بتتبسط وانت مستني؟ بصراحة أنا بصلي. لازم تصلي. أنا بطلب من ربنا إنه يعلمني شوية شوية الصبر. مش لازم كل حاجة حواليا تبقى ماشية بسرعة جدا. لازم أتعلم أستنى بطريقة هادية. هتلاقي الموضوع أريح بكتير، وانت كمان هتكوني مبسوطة قوي ومش متوترة، وكمان اللي حواليكي هيكونوا مرتاحين أكتر. بس عارفة يا دودة، أنا عمري ما هطير ولا هيطلع لي جناحات زيك. بص يا ستي، كل حلم بتحلميه دلوقتي بعدين هيتحقق وهيبقى كأنك بتطيري بالظبط. يا دودة، أنا عمالة أفكر دلوقتي. أنا على طول مستعجلة، على طول عايزة كل حاجة بسرعة. أنا عمالة أفكر كمان إن أنا بوتر كل اللي حواليا. ده أنا حتى النهاردة عم شرشابي قال لي بتاع 5 مرات إن أنا وترته. أنتي جيتي تاني؟ همسكك همسكك همسكك، هجيلك من الناحية التانية. امسكك بسرعة، مش هعمل لك حاجة. ما تقعد يا دودة، واقفة ليه؟ اقعدي. أقعد؟ أنا أصلا ما بعرفش أقعد. ايوه. دودة، عمالة أفكر كده، قعدت أفكر في شكلك. هو أنتي بتتنفسي منين؟ أنا مش شايفة أي مناخير. لا، ما هو أنا مش عندي مناخير، أنا بتنفس من فتحات في جسمي بيدخل الهواء منها كلها. ايوه عشان كده منفوخة. أنت خدت بالك يا عم الشرشابي فعلا إن ما عندهاش مناخير؟ ايوه. إيه مش مسمسمة زيك كده يا عم الشرشابي؟ ايه انا برضو ما عنديش مناخير، بتنفس من جسمي كله. انا عايز اسالك سؤال يا دودة. يعني انا مش عارف هم دول يدين ولا رجلين ولا ايه بالظبط. يعني انت عندك كام يد وكام رجل؟ قول لي. بص يا سيدي، احنا عندنا انواع مختلفة كتير للرجلين، بس لو عايزين تعرفوا الرقم هو تقريبا كده 16 رجل. كتير برضو 16. يعني عندي 2 و2 وماشي بيهم طبيعي. يا عم الشرشابي الله يكون في عونك. طيب دودة، انتوا بتشربوا مية؟ لا، احنا مش بنشرب مية. النباتات اللي انا باكلها بيبقى جواها اصلا سوائل ومية، ولما باكلها باخد المية اللي جواها. ايوه. جربت تاكل نباتات قبل كده يا عم شرشوبي؟ أنا أصلا ما باكلش غير نباتات. باكل ملوخية وباكل زهرة الصبار وزهرة عباد الشمس، وبطلع منهم برضو المية، بس بتبسط بيهم. مبسوط؟ أيوه. طب بص بقى يا عم شرشوبي،
شايف قدامك في ايه؟ لا ما تقولي شيء، ده مخصوص علشانك. دي علشان هني. انا ياه. بصالحك بيها، بتصلحيني؟ وعملت لك كمان انت يا دودة طبق مخصوص علشانك. عارفة ليه؟ علشان انت علمتيني درس مهم قوي. يا نهار ابيض، الساعة مش موجودة. أنا لازم أمشي دلوك، لازم أرجع الأوضة بتاعتي أشوف الساعة. أنا هاخد الوكل بتاعي. عم شرشابي، أيوه افتكر حاجة مهمة قوي. قولي لي. الصبر، بالراحة. مش صبر هيحصل إيه؟ حاجة. صبر إيه؟ الساعة ممكن تضيع. الصبر أنا يا هاخد عم شرشابي، الوكل. مش هيحصل حاجة، ما تعمل تقلقش. يا أنوشة، أنا تعبانة أوي، أنا بفكر أخش أنام شوية. انت عايزة تنامي؟ طب تعالي بسرعة. تعالي. لا ما تقلقيش، انا هساعدك. تعالي. دي بقيت فراشة. أشكرك يا رب إن الحلم اتحقق. نزل ابلكيشن الحياة الأفضل. ترانيم، تأملات، سكتشات، دراما، وراديو الحياة الأفضل.